النهاردة مع كروشيه اند كرافت ويز لاف هنعمل غرزة من الغرز الحلوة جدا في الشتاء وبتنفع لمشاريع كتير. اتمنى ان هي تعجبكم، ولو لسه انت جديدة معانا ما تنسيش تعملي سبسكرايب وتفعلي الجرس عشان يوصلك كل جديد بنزله. انا معاكي آلاء العشماوي. هنستخدم طبعا الخيط اللي يكون متناسب مع المشروع بتاعنا والإبرة المتناسبة مع نوع الخيط. وهنبتدي أول حاجة بمضاعفات الرقم 6، بمعنى إن المشروع بتاعنا هنشتغل العرض بتاعه أو الطول على حسب احنا عايزين الباترون هيكون ماشي ازاي. مضاعفات رقم 6 بنشتغل 6 غرز 6 6 6 لغاية لما أوصل لطول السلسلة يكون متناسب مع المشروع بتاعي أو العرض اللي أنا عايزة أشتغله. فبكمل مضاعفات الرقم 6، أما هوصل لطول اللي أنا عايزاه بشتغل غرزتين كمان. أول سطر معايا ببتدي أشتغل غرزتين حشو في أول غرزتين عندي في السطر. فأنا أول غرزتين عندي في السطر بشتغل فيهم غرزتين حشو، بعد كده بشتغل 3 سلاسل وبعد 3 غرز سلاسل 1 2 3، وفي الرابعة ببتدي أشتغل التكرار بتاعي وهو 3 غرز حشو ورا بعض، بمعنى غرزة حشو في ال3 غرز اللي هيقابلوني كده 1 2 وتالت غرزة حشو في الغرزة التالتة. وبعد كده بكرر بشتغل 3 سلاسل، بعد 1 2 3، وفي رابع واحدة ببتدي التكرار بتاعي وهما 3 غرز حشو في ال3 غرز سلاسل اللي هيقابلوني. كده هتكون تالت غرزة عندي، كده تالت غرزة، وبكمل بقى السطر كله بنفس الطريقة لغاية لما أوصل للآخر 3 سلاسل. أنا هنا ده في الآخر فهعيد 1 2 3، هيتبقى لي في الآخر سلسلتين. أنا كده هتأكد إن أنا كنت شغالة المضاعفات بشكل صحيح، يعني أنا كده عندي أول سلسلة شغالة المضاعفات بشكل صحيح، بمعنى إن أنا لما أعد 3 غرز سلاسل يفضل لي غرزتين في الآخر، لأني أول السطر اشتغلت غرزتين، في آخر السطر هشتغل غرزتين حشو. ده بيكون أول سطر عندي في الغرزة دي. من السطور اللي جاية ابتداء من سطر رقم 2 هنبتدي هو ده بعد كده اللي هيكون التكرار اللي بنكمل عليه، يعني سطر رقم 1 ده مش هيخش معايا بعد كده في التكرار، إنما من أول السطر الجاي هيبتدي ده اللي هكرره عشان أكبر الشغل بتاعي. بشتغل غرزة سلسلة، وبعد كده في القرش أو في الفراغ اللي قدامي ده هشتغل 7 عواميد بلفة. العمود بلفة بلف الخيط حوالين الإبرة بسحب من 2 من 2. ولو انتي لسه جديدة في الكروشيه هتلاقي فيه فيديوهات أنا كنت عاملاها للمبتدئين بشكل أبطأ شوية، ممكن تتفرجي عليها. فهشتغل ال7 غرز عواميد بلفة بتوعي في الفراغ بتاع ال3 سلاسل كده، دي آخر غرزة عندي. وبعد كده أنا عندي 3 غرز حشو، هسيب أول واحدة، يعني أنا عندي 3 أهم، هسيب أول واحدة وهدخل في التانية أشتغل غرزة حشو، فبسيب واحدة بشتغل في التانية وبسيب اللي بعدها ما بشتغلش فيها. بكرر بقى نفس اللي عملته ده هو على طول السطر عندي، يعني كل فراغ هيقابلني ليه 3 سلاسل أو كل قرش لل3 سلاسل دول هشتغل 7 عواميد بلفة. ولما بخلص ال7 عواميد بلفة بتاعتي ببتدي أشتغل في عندي ال3 غرز حشو، بسيب واحدة وبشتغل في النص، أو بسيب واحدة وبشتغل في اللي بعدها اللي هو تاني واحدة غرزة حشو، وبرجع أكمل بقى لغاية آخر السطر، وهقول لكم آخر السطر هنقفله ازاي. أنا هنا عاملة 3 وحدات بالظبط، فهشتغلهم كلهم كاملين معاكم عشان يبقى الغرزة واضحة، وهرتفع السطور كلها معاكم عشان تكون واضحة، يعني مش هجري في النص كتير. فهشتغل ال7 عواميد بلفة بتوعي
وفي آخر السطر عندي أنا أول السطر ابتديت بغرزة سلسلة، في آخر السطر عندي هدخل في الغرزة الأخيرة واشتغل غرزة حشو، هعتبرها ده ارتفاع السلسلة اللي أنا اشتغلته في أول السطر. فده أول سطر عندي في التكرار، ده أول سطر عندي في التكرار، يعني أنا من سطر 2 فما فوق هو ده اللي بعد كده هكرره عشان أكبر الشغل بتاعي. السطر التالت برتفع 4 سلاسل وبعد 3 غرز حشو، وفي الرابعة ببتدي أشتغل غرزة حشو، يعني برتفع 4 سلاسل وبعد 3 وفي الرابعة ببتدي أشتغل غرزة حشو وبكمل غرزتين بعدها. بعد كده بشتغل 3 سلاسل وبعد 5 غرز، بعد 5 غرز، 1 مفروض ان انا هعد دلوقتي 5 غرز، 1 2 3 4 5، وبعد كده بشتغل 3 غرز عواميد بلفة ورا بعض، بشتغل 3 غرز حشو ورا بعض. تاني هعد 1 2 3 4 5 وبدخل اشتغل غرزة حشو، اول غرزة حشو عندي، وبعد كده بشتغل غرزتين حشو في الغرزتين اللي هيقابلوني بمعدل 3 غرز حشو. تمام. وبعد كده بكرر بقى الموضوع ده على طول السطر كله، بشتغل 3 سلاسل وبعد كده بعد 5 غرز وبدخل اشتغل ال3 غرز حشو بتوعي ورا بعض في ال3 غرز اللي هيقابلوني، وبعد كده بقفل السطر. انا لازم دايما اول السطر لازم يبقى شبه اخر السطر، فانا اخر السطر بقى هشتغل ايه؟ غرزة سلسلة وبعد كده عمود بلفة في اخر غرزة عندي في السطر اللي تحته عشان يعادل لي ال4 غرز سلاسل اللي اشتغلتهم في اول السطر. ده كده السطر رقم 3 معايا. لما هاجي اكرر هكرر من سطر 2 3 4 5، انا عندي 5 سطور، هم ال4 سطور اللي هو ابتداء من 2 3 4 5 هم دول اللي هكررهم. فانا دلوقتي اشتغلت السطر رقم 2 والسطر رقم 3. السطر رقم 4 هنبتدي ان احنا بنشتغل 3 سلاسل، طبعا بنلف الشغل وبنشتغل 3 سلاسل، وهبتدي في الفراغ اللي قدامي اللي هو الفراغ بتاع السلسلة ده اشتغل 3 عواميد بلفة. ال3 سلاسل دول بمثابة اول عمود بلفة عندي في السطر، هشتغل بعد كده 3 بمعدل ان هو اول السطر هيبقوا 4 عواميد بلفة. تمام كده. بعمل ايه؟ بسيب كل الغرز اللي قدامي دي كلها، بسيب الغرزة اللي جاية وبشتغل غرزة حشو في الغرزة اللي بعدها، لان انا المفروض اني بكرر شبيه للي بعمله تحت، يعني انا ده شبيه للي انا عملته تحت، فهشتغل غرزة الحشو. بعد كده في كل قرش هيقابلني هشتغل 7 عواميد بلفة. فانا بعد اول 4 عواميد بلفة بسيب غرزة وبشتغل غرزة حشو في الغرزة اللي بعدها، بعد كده في القرش بتاعي بشتغل 7 بشتغل غرزة حشو في الغرزة التانية، وفي القرش هشتغل 7 عواميد بلفة. من كده اخر عمود بلفة عندي، بعد كده بعد بسيب واحدة وبشتغل في اللي بعدها غرزة حشو، وفي الفراغ ده المفروض يبقى عندي عشان اعادل اللي عملته في اول السطر اللي هو ال3 سلاسل وال3 عواميد بلفة، هشتغل 4 عواميد بلفة. فهشتغل اول 3 جوه القرش، تاني واحد اهو معايا، وتالت واحد، واخر واحد هشتغله في السلسلة نفسها عشان يقفل لي السطر بشكل مظبوط. فانا كده عدلت اللي انا عملته الناحية التانية، ال4 عواميد بلفة عدلولي اللي انا عملته في الناحية التانية. ده كده عندي سطر 4. السطر بقى الخامس اللي انا هشتغله ده هيكون نهاية التكرار. هبتدي بقى تاني عشان اكرر هعمل ايه؟ هشتغل بقى سطر 2 3 4 5. السطر الخامس برتفع غرزة سلسلة وبشتغل غرزة حشو
في الغرزتين اللي هيقابلوني، فأنا اشتغلت كده 2 غرزة حشو، بعد كده 3 سلاسل، وهعد 1 2 3 4 5، وبعد كده اشتغل غرز الحشو بتاعتي. أول غرزة حشو، والغرزة حشو في الغرزة اللي بعدها، وكده تالت غرزة حشو في الغرزة اللي بعدها. بشتغل بعد كده 3 سلاسل، وبعد 5 1 2 3 4 5، وبدخل اشتغل فيها غرزة حشو وغرزتين حشو في الغرزتين اللي بعدها، واكرر بقى نفس الموضوع 3 سلاسل، وفي الاخر هشتغل غرزتين حشو. اخر السطر بقفلها بغرزتين حشو، لان اول السطر قفلتها ابتديتها بغرزتين حشو، في اخر السطر هتبقى غرزتين حشو. دايما افتكر ان انا لازم اول السطر واخر السطر اوازنهم يكونوا زي بعض عشان الباترون يطلع مني مظبوط. طبعا انا عشان بقى اكبر الشغل معايا، فهبتدي اشتغل بعد كده السطر 2 3 4 5 2 3 4 5، والغرزة دي في الاخر بعد ما هخلصها هتبقى محتاجة بلوكينج عشان او تتنشى عشان تبقى مفرودة ومفتوحة وشكلها حلو. فهتكرروها بالشكل ده. اتمنى ان هي تكون غرزة عجبتكم. ده كده شكلها من قدام، ده كان شكلها من ورا في الاول. اتمنى انها تكون غرزة عجبتكم، اتمنى ان انتوا تجربوها، وبتكون حلوة جدا في المشاريع الشتوي. ولو في اي اسئلة او اي استفسارات ما تنسوش تكتبولي في الكومنتات او تبعتولي في المسجات على الفيسبوك، واتمنى ان هي تكون عجبتكم.